ان شاء الله يعطيك الصحة فوزي. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم ومرحبا بكم متى حبيتوا، راكم في بلادكم برج منايل، وتحيا برج منايل، ونقول الواليه ان شاء الله رئيسه تاعنا اللي تعاوننا شباب برج منايل ان شاء الله. ان شاء الله، خاصة فيما يخص الملعب. الملعب ان شاء الله. ما عندوش. ما عندناش نستقبلوا، يعاونونا في الامكانيات كاع ما عندناش. تحيا برج منايل.